بقول ان انا، حد منكم قال القرار، لما ناخد قرار يبقى نغلب فيه العقل. طيب ليه؟ لان احنا مرتبط عندنا ان المشاعر يعني حاجه، لا حاجه ضعف، حاجه لا ما ينفعش تبقى موجوده. وده بياخدني ان انا فعلا بتعامل غلط مع المشاعر. المشاعر جزء مني، يعني انا حاسه بشعور معين ناحيه القرار ده، قرار صح بس انا مش مرتاحه، القرار حلو بس انا خايفه. ما ينفعش اقول بقى اواجه خوفي لا، انا محتاجه اسمع خوفي، افهم خوفي بيقول لي ايه. ليه؟ لانه الخوف ده رساله، جاي يقول لي حاجه، جاي ينبهني لحاجه، جاي يخليني اخد بالي من تفاصيل انا مش واخده بالي منها. لكن لو تعاملت مع مشاعري ان هي ضدي، ده اللي هيخليني اخد قرار غلط. لا، عادي جدا ان القرار يبقى متكامل بين الجانبين. وليه؟ وده على فكره تركيبه مخنا كده، مخنا 3 اجزاء: المنطقي والحكيم والعاطفي. المنطقي اللي هو بيبص على المصلحه، السلبيات والايجابيات بس. العاطفي اللي هو المشاعر بس. الحكيم اللي هو بيوفق بين الاثنين. يعني العقل الحكيم هو اللي بيوفق بين الاثنين، بيسمع للمشاعر وبيسمع للمنطق والمصلحه بس احنا اتعودنا ان لا، اركني المشاعر على جنب، ده قرار مهم. لا، طالما هو قرار مهم يبقى المفروض يكون متكامل بين الجانبين، مش يسمع لجانب ويرمي جانب تاني. لا، انا اسمع خوفي، اشوف خوفي ده بيقول لي ايه، بينبهني لايه، محتاجه اخد بالي من ايه. فالمشاعر ليها دور وليها وظيفه، ربنا ما خلقهاش عشان نهملها او نتجنبها او نعمل نفسنا مش واخدين بالنا منها. لا، والا ما كناش نشوف ان اللي بيكتم مشاعره بتسمع بعد كده في امراض وقولون عصبي وامراض، الامراض اللي بتيجي من كتمان المشاعر. فالمشاعر تفصيله مهمه وبتفرق في القرار. وصلنا طيب ان المشاعر ما ينفعش اهملها، ما ينفعش ما اسمعهاش، ما ينفعش ما افهمهاش. لا، محتاجه اشوف المشاعر بتقول لي ايه.